السلام عليكم، السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. بوقرة خدم، بوقرة اليوم وصلك ال message، قالوا لك خدم، وهذاك مكلف بالاعلام وين تعطيه باش يعلن على القائمة ما يعلنهاش. امور يجوك باش هو يوصلهم لك، ما كانش باش بزاف صوالح. بوقرة خدم، الشعب معاك، فريق الشعب معاك. بوقرة فين بالشعب يبغيه. كاين زوج صوالح، كاين عنتر يحيى، كاين بوقرة، كاين زياني، كاين تصفاوت. هذو رجاله، هذو رجاله، هذو ما قالوا باللي رانا نلعبوا بالدراهم، ما قالوا باللي رانا نلعبوا بلا دراهم. على مكان لعبوا فوتوا راحوا داو دراهم، ما كان اللي يسمع بهم. نتوما تالفوا تدوا الدراهم بزاف واللي تقولوا لا حنايا، لا حنا كاش. بوقرة اللي كانوا دايرين له مؤامرة، كنتوا دايرين له مؤامرة. ونزيدكم حاجة، بوقرة كان في هذه الأيامات كانوا يعنوا الاستقالة تاعه. بوقرة جات من الفوق، بوقرة وطني، بوقرة وطني وابن الجزائر ويبغي الجزائر ويحارب من الجزائر، وما شاء الله عنده deux coupes، عنده deux coupes du monde، عنده demi-finale، عنده demi-finale coupe d'Afrique، عنده deuxième tour coupe du monde، يعني ما عنده داي كأس العرب اللي الناس حسداتو فيها. يا هو ال titre تاعو، ال titre تاعو هذا هاكا titre monsieur بوقرة، هاك هذا ال titre تا خرج لك الناس، خرج قال لك لا هذا ال titre تاع فلان. تما ندو كاس الشعب ثاني ال titre تاع من يولي، ال titre تاع من يولي. على بالكم باللي بيناتكم حاجة، على بالكم المدرب الاول اراد اخذ المنصب تاع بوقرة في هذه الايامات، لا ما بالكمش. على بالكم بيا انا نطرطقها لكم direct، على بالكم بيا ولا ما بالكمش؟ بغا بوقرة يستغل هو يقلب المنصب تاعو، هذه باش يكون على بالكم. يبغي الهول يبغي هاو صح كاع لا يخسر يصفقوا عليه. تما قال لهم كاع لا نخسر هنايا انا نسلككم، انايا كاع نخسر نحصل في شوبير، في حسين جناد، في رفيق وحيد، في بالشيخ، في الكاميرا نحصل في المخرج. المهم كاين مشاكره يزيد يعاون لي، ايا وصاي كاع نخسروها لوربا، عطوها لي انا نقلبها. بيت تقلب خلي الناس تخدم. صايك اليوم جات بوقرة هو رسمي، هو المدرب الرسمي صحيح. والحاجة اللي كان بصح هذاك المكلف بالاعلام، المكلف بالاعلام كونك راجل مش الله يبارك، مبرومين مدايرين شلاغم عندك الله يبارك، بصح ماشي كيما هاك، c'est trop c'est grave. عبالك بلي c'est grave سي محمد. انا كي راني نجيب لكم هذو الاخبار، انا كي راني نجيب لكم ذا الخبر، ما خاصنيش واحد باطار تاع ذاك مخنث ولا هذوك يجيو يكذبوني، لا انا الداخل على بالهم شكاين. كي نقول لك باللي بوقرة خدم ça y est c'est bon. المدرب هذا المدرب الاول كان باغي يدي المنصب تاع بوقرة، قلتها لكم في واحد 3 ايام، قلت لكم بغى يدخل في امور لا تعنيه، هيا جات من الفوق الله غالب. بوقرة فيك عنده رجال، بوقرة فينك معاه رجال، انت الشعب يبغيك، بوقرة فينك الشعب يبغيه، فينك الظلم ماشي مليح. نتوما بغيتو تظلموا بوقرة، نتوما راكم ضد بوقرة يدي deuxième titre، خاطش علاه المدرب المقدس تاعكم ما داش deuxième titre، ما داش. هو راه حاسب باللي غير الحاجة تلعب هنا في الجزائر صايك غادي تديها الجزائر، يا والله ويعطوك l'équipe المحلي يعطوها لك تا المدرب يعطوها لك بالتسيير تاعك، يعني الفكر تاعك التكتيكي الفاشل والله ما تديها لا خرج premier tour. بوقرة بغا يوخر، لا ما كاش مشكل، ما كاش مشكل. انا نطلب من الدولة من اعلى سلطة يديروا بوقرة مدرب المنتخب الوطني، مازال 4 سنين ال coupe du monde، عطوها له خلوه يخدم، عطوها له. هذا ماشي خدام، هذا صعب، هذا يبغي زاتشي وصايك، هذا مكان، هذا كاين زاتشي. يقول لك à l'aise، tout va bien. ما كان زطشي je m'en dégoûte. هذه هي. انا ماذا بيا تقلعوا هذا المدرب وديروا لنا مدرب بوقره من التالي كاع، ديروا بوقره entraîneur. اي تبغوا الصح؟ انا نهضر لكم الصح، ماناش منافقين. هاودي ماناش منافقين، كون جينا منافقين ما كاش اللي يسبقنا. شكون يسبقنا باش تتصور فيه قدامي انت هذا؟ صح ما نتصورش. انا كنت نهضر عليه، كنت هكا، كنت فرحان به، ود بلادي جا ويقضب l'équipe nationale، ود بلادي، وفرحان فرحان فرحان. 2016 كنت نهضر عليه، هضرت عليه 2016، 2017، 2018 هضرت عليه، 2010 يعني هضرت عليه في ال Coupe d'Afrique، بعد ال Coupe d'Afrique. بصح كي شفتو يهضر الهضرة اللي كان يهضر فيها زطشي، ça y est، c'est bon، روح تربح. بين عبدك انا وما غاديش نعبدك، روح تربح، ربي وكيلك وصاي. وزدت عايرتنا، ربي وكيلك، نوكل عليك ربي. انايا انت مي عايرتني والناس ولاو يعايروا فيا ويعايروا فيا بما، ولاو يعايروا فيا ويعايروا فيا بما، ولاو واحد les bâtards ولاو يضحكوا عليا. والله كو يجاو رجاله والله ما تغير. وكلت ربي، يا ربي انت عارف، الى كذبه خلص فيا وإلا صح ربي خلص فيك. والله ربي لا خلص فيك، خاطر انت حقرتني، انت حقرتني. خاطر على بالك تنجم ناس واحد اخرين يشوفوني من بصح ما يعرفوش القلب كي داير. ما تنجمش تحكم على القلب، ما تنجمش تحكم على القلب. انت حقار، انت مدرب حقار، خايف مليح في راسك. حقرتني إيه على بالي كاع تربح على ذيك. عندي لهنا البول تاع اخر تاع بن طالب، البول كي داير مركب بن طالب. او بن طالب كون جبتها انت ما بغيت تجيب لعابه، ما بغيت تجيب لعابه، كنت اعمى، ما بغيت تجيب لعابه باش تكاليفي Coupe du monde. واحد كيما بن طالب، واحد كيما ديلور، واحد كون جبتهم كون راك في ال Coupe du monde. اقعد تبكي اليوم، اقعد تبكي، اقعد عيش 4 سنين وحده اخرى تاع ذل. خاطر علاه غادي تزيد تاع ذل، ماشي حب في المنتخب، تزيد كليشيون. يا ودي كنت تعطوني غير ديك تاع Coupe du monde نروح بيها، ديروا لي غير Coupe du monde، ديروا غير statut تاع Coupe du monde، ديروا لي غير statut تاع Coupe du monde اللي مدرب مونديالي. غادي 4 سنين ذل. ان شاء الله بربي الدولة دير بوقره، بوقره اللي بغيتو طردو هاد الايامات. وانت المكلف بالاعلام شكام كبير نتايا، c'est un menteur نتايا، c'est un vilain، c'est un connard، c'est un zut، toi c'est un poison نتايا، poison تاعنا، un poison نتايا. انت ماكله périmée، حشم على روحك. متفقين كاع وزفزاف الله غالب، زفزاف ما يقولش لا، زفزاف الا جات هكا. بصح الحمد لله ربي راهي جات من الفوق، جات من الفوق. عبس بوقرا يقعد. شكون تاي؟ شكون انت؟ انت تاع انجازات، انت نجيبوك تما غير تربح، انت ما تخدمش، راك باغي ما تخدمش. نهار 35 مباراة نتايا والخسارة للغاشي والخسارة لوحد اخرين، خمسة انت غير تعرف، انت يحسبوا لك الربح برك، انت الخسارة خاطيك. ربا غادي كاع فين نخدموا عندك ولا؟ اي نقول لك روح. تكذبوا، شو واحد نقول لك، قاعدين تكذبوا علينا. ما على بالك بلي مازال كاع ما كاش مباراة هكا يقول لك سرية، او سرية، يقول لك سرية سرية، ما كان لا سرية لا والو. c'est des menteurs نتوما. والله حاجة ما كان. يقول لك بلي كاين مباراة السويد وكاين منا منا منا، مازال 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 ما ابليكاوهاش. بالكذب، ويقول لك سرية تامة، المدرب راه يخدم وقال لكم ما تخربوليش. تنجي خلوا الماكلة كيما تنجي كامل. مادامكم تشكموا والله ما تربحوا، انا نقولها لكم. ما تنساوش اعطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا الفيديو، وان شاء الله دائما معكم بجديد. سعيد وخوتي.